السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم غادي نشارك معكم الحريره الحامضه. ان شاء الله اليوم هي اللي غادي نقدم. وجدت المقادير اللي هما يا دابا. عندي القزبور، جوج معالق ديال القزبور معدنوس، واحد البصله كبيرة مشلضه، الشعرية ديال السفه ها هي زوينة، عند واحد الكاس ديال الفول، ها هو يا ورقة موسى. تتعجبني بالفول، الا كان فيها الفول كتعجبني مزيان، كتعجبني. ها هو صغير دغيا كيطيب. الحمص، زلافه الحمص، زلافه صغيرة ديال الحمص حسب كل واحد القياس اللي كل واحد. عندي العدس، نص زلافه صغيرة ديال العدس، واحد زلافه صغيرة ديال الكرافس، نص كاس ديال زيت الزيتون، واحد نص ربعه ولا ربعه ديال اللحم، الحيمات بيديروا شوية البنه. وجدت الدقيق، جوج معالق ديال الدقيق، بغيتها ما تكونش ثقيلة تكون خفيفة. الملحة حسب ذوق كل واحد. الخرقوم البلدين معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال القزبر يابس، سكينجبير معلقه صغيرة، شوية راس معلقه صغيرة ديال الابزار. هادشي اللي غادي ندير فيها، عندي هنايا واحد 6 طماطيشات، 6 طماطم، طحنتهم، ها هما طحنتهم. غندير غير نكفي غير بهاد سميتو. الا جاتني شوية دايرة غادي نقدر نزيد فيها شوية طماطيشات الحك. جاتني هي هذيك غنخليها هكا عادية، هادو هما المقادير اللي وجدت، هادو هما المقادير اللي وجدت الحريره اللي غادي ندير ان شاء الله دابايا. وهذا الشيء اللي كاين. ودابا غادي نكب الزيت. بسم الله، توكلنا على الله. البصله، القزبر معدنوس، غادي ندير هاد الحيمات. غادي نكب هاد المقادير، هاد القوام هادو. هادشي ديال الكرافس كيجيو زوينين في الحريره. ندير العدس، نخلط كلشي. نحمص، غادي ندير الفول، غسلت كلشي، غسلتو. هاد الحريره هاد الطريقة هذه كديرها جداتي الله يرحمها، كدير لينا في الحريره، كدير لنا الفول، كتجي ما شاء الله، كتجي ما شاء الله، كتجي زينة. دابا ها هما شحرتهم واحد شوية، ودابا ان شاء الله غادي نكب الماء. غنكب الماء وغادي نسد عليها ونخليها تقرب الطيب، وغادي ندير مطيشه ان شاء الله وندير الطماطم. ودابا ان شاء الله هاني غادي ندير مطيشه طماطم، غادي نكبها ان شاء الله باذن الله. ها هي كبيتها دابا. الحريره درت لها نص طيبة، وهاني دابا كبيت مطيشه طماطم، كبيتها ها هي. غادي نخليها ان شاء الله طيب واحد شوية، نعاود نحل عليها، ندير الشعرية وندور بالدقيق ان شاء الله باذن الله. ها هي غادي ندورها بالدقيق، وغادي وزدت فيها هاد المعلقة ديال الطوماط مطيشه الحك، زدتها غير معلقه وحده. غادي نخلطها مع الدقيق. خلطها مع الدقيق ونكبها. خلطت مطيشه مع الدقيق، خلطته مزيان. ودابا غادي ندور به، الحريره ان شاء الله، بداش تجي ثقيلة بزاف، بدات تجي ما ثقيلة ما خفيفة في القياس كما عارفين كنديروا ليها. غنبقى كندور فيها باش ما تجمعش. ودابا ها الحريره ديالي ها هي وجدات ما شاء الله، ريحتها كتشهي. ها هي ما شاء الله حريرتي ما شاء الله، ها هي حريره ما شاء الله كتشهي، كتشهي الحريره ديالي. ها هي مع تميرات، والشريحه، مع شما بغيتو تقدموها قدموها. ها هي الحريره ديال الحامضه، قدمتها لكم ما شاء الله تتشهي ما شاء الله. اللي عجباتو شي حاجة يديرها، اللي بغى كل واحد اللي عجباتو شي حاجة يضيفها في الحريره يضيفها، ما كاين حتى شي مشكل. كل الاختيار ديالو، كل واحد تيبغي الحاجة تكون ليه. المهم انا هذه هي طريقتي، كتعجبني بزاف الحريره ديالي، كتعجبني هذه الطريقة زوينة وسهلة. ها هي تنقدمها لكم بالصحة والراحة. وما تنساوش دخلوا عندي تابوناو عندي، شاركوا معايا في القناة، شاركوا عندي في القناة ديالي. وتنشكركم بزاف بزاف على les commentaires الزوينين، وان شاء الله الى وصفه قادمة ان شاء الله يا ربي، بالصحة والراحة.